السلام عليكم اغلى متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير ويلقاكم هذا الفيديو على كل خير. كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كما كتشوفوا، اليوم اختكم حنان عاوتاني جات بواحد اكله جديدة ان شاء الله يا ربي. بغينا نديروها وبغينا نشاركوها مع المتتبعين ديالنا. عندنا هنايا دنجال، عندنا جوج دنجالات وجوج مطيشات، كل واحد على القدر ديالو. حنا غادي نديرو غير على هادي، دنجال ما مشوي ما والو، غادي غير نقية ونقرضو وغادي نديرو مع شوية ديال الزيت، نديرو يطيب وشوية الملحة وتا يطيب، وعاد نزيد عليه هادي مطيشه وشوية ديال الثومه والربيع وما قزبر ومعدنوس حتى الاخر كاع باش يطيبوا داكشي كامل. وعاد نزيدو نديرو نقطعو جوج فرماجات وجوج بيضات ونطربوهم مزيان حتى الاخر حتى يطيب كلشي ان شاء الله باذن الله، وعاد نزيدوه من الفوق هاد الفرماج والبيض. هذا غير بغينا نبينوه وصافي. ودابا غادي نقيو الدنجال ديالنا. وتحية للمشاهدين العزاز كاع اللي كيكتبوا لنا وكيساندونا، الله يخلف عليهم ويكثر خيرهم. كاع اللي كيتابعونا الله يتبعهم الخير. غادي نقيو هاد جوج دنجالات ديالنا ونقطعوهم رقيقين بحري، حقاش ما غادي نفوروه ما والو، ما نسدو عليه الفكوكوت لا والو، نديرو غير في المقله يتحرق مع شوية ديال الزيت، نديرو غير شويه. هانتوما كما كتشوفوا معنا المتتبعين، كلشي تبارك الله كيعرف يطيب، غير بغيت نشارك معكم هاد الاكلة ديالنا وصافي. مرة كلشي تبارك الله كيعرف يدير زعلوكه، كيدير. صراحة انا كنشويه اما في الفران اما في هذا، كنشويه، كنديرو زعلوكه ولا كنديرو في الكوكوت بواحد الطريقة اخرى. كنقيه بحال هكا وكنقرضو، كندير عليه مطيشه، كندير عليه المقادير كاملين، ما كندير فيه لا ما لا حتى حاجه، وكنمهلو البوطه عافية مهيله وكنسد عليه في الكوكوط. ودابا بغيت نديرو في المقله نشوف كي غادي يجيني. والسلام عليكم المتتبعين داخل الوطن وخارج الوطن، تحياتي لكم كبيرة وكبيرة بزاف. شكرا لكم على التعاليق وشكرا لكم على كل شيء وشكرا لكم بزاف بزاف. وانتم كما كتشوفوا، حنان راه اليوم عاوتاني كدير واحد الوصفة جديدة عاوتاني، ايوا وتابعوا معنا ان شاء الله على ما تنقي هادشي هذا. بين ما نقي هادشي ونقردو، ديك الساعات غادي تتابعوا معايا حيت غنبدا نشحر فوق البوطه ان شاء الله يا ربي. كما كتشوفوا معنا المتتبعين ديالنا، دابا حنايا قردنا هنايا الدنجال ديالنا، درنا هنا المقيله كتسخن، غادي نديرو شوية ديال الزيت، ما غاديش نكثر الزيت، غندير غير شوية ديال الزيت. غادي ندير شوية ديال الملحة باش بلا ما نزيد الملح. وغادي ندير عليهم الدنجال المقطع ديالنا، غادي نمهلهم العافية باش ما غاديش يتحرق لي هذا الدنجال في المقله. غادي نمهل عليهم العافية، نغطيه بشي حاجة من الفوق، بشي صينية ولا بشي طبسيط، ومرة مرة نحركهم ونخليه حتى يطيب الدنجال ان شاء الله ديالنا. وعاد غادي راه عاد نقيت مطيشه نقردها، نزيد عليه مطيشه، قزبر، معدنوس، الثومه نحكها خلاص، ونزيد عليه العطريه، الكمون، هذه التحميره، شوية ديال هذا، شوية ديال هذيك السودانية، ما نكثرهاش، ما كنديروش الحار بزاف. وغادي تتابعوا معنا ان شاء الله عاوتاني. سلام لاله هبه. سلام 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 يا اغلى المتابعين، كما كتشوفوا معنا اليوم عندي الحفاظه، ما نقدرش كاع نصور معاهم، عندي بزاف الحفاظه صراحة الله وما قدرتش نصور معاهم. ايوا الله يعطيك النجاح بنتي، الله يعطيك النجاح. تصاوبي التمارين؟ والله يعطيك النجاح. انا كنت بعدا كنعطيك عاد يمكن لي نخرج التمارين. يلاه الله يعطيك النجاح، قولي بالسلامة. سلامه. انتم كما كتشوفوا المتتبعين، انتم المتتبعين، ها هو الدنجال ديالنا طاب، درت عليه عافية مهيله، مهلت لو كيشد الوقت، درت له عافية مهيله. وغادي نزيد عليه، حكيت هنا جوج دروس ديال الثومه حكيتهم، ودرت هنايا مطيشه جوج حبات قربتهم. غادي نخلطوا هادشي ديالنا. ونزيد عليهم هنايا شوية ديال التحميره، شوية ديال الخرقوم، وشوية ديال الكمون. الزعفران بلاش، عندنا غير الخرقوم، درنا غير شوية الخرقوم. نديرو هنايا ما هذا قزبر ومعدنوس. وكلها تجي واعرة. وكنحركو هكا فيها حتى طاب المطيشه ديالنا. المطيشه خلاص راه دغيا كطيب، الدنجال اللي كيشد شي شوية الوقت حيت غير في المقله. وراه كلشي تبارك الله كيعرف يطيب، غير كنبغيو نشاركو. كنبغيو نشاركو معاهم داكشي اللي كاين في الدار وصافي، شنو كنديرو في الدار وكان عاد في الاخر ان شاء الله. الملحة خلاص تنذوقو، درت في الاول شوية د الملحة مع الزيت والدنجال، وعاد في الاخر ان شاء الله نوليو نديرو عندنا هنايا جوج بيضات كبارين وجوج فرماجات. غادي نغسل هاد جوج بيضات وغادي نديرهم في الزلافه ونقرض عليهم هاد جوج فرماجات ونطربهم مزيان وحتى يطيب هادشي ديالنا، ونزيدهم على هادشي هذا. بين كرجعت الريحة فيها عاطيه التوابل ديالها وكذا، والله العظيم الا غير هكا بنادم يتشهاها. دابا حنا على حساب باش درناها الفرماج والبيض، الدراري ما كيبغيوناش، ما كياكلوش المتتبعين هكا تعطيها لهم هكا مشربله، والله ما ياكلوها. السلكه ديال الدنجال كنا نديرها كناكلها غير انا ومحمد، والله ما كيبغيو ياكلوها، ما تيبغيوش ياكلوها المتتبعين. درنا لهم هكا باش نزعمهم ياكلوا معانا. درنا لهم دابا البيض والفرماج باش ياكلوه. دابا هي الزعلوكه ديالنا طابت، وغادي درت هنايا هذا البيض والفرماج، قطعت الفرماج طريفات، واخا يبقى طريفات معليش، دابا يذوب. وغادي نكبهم دابا فوق هذه ديالنا. نبقى هكا كنكب سلسال بلاصة نكب فيها وبلاصه ما نكبش. دابا نولي نقادو بالمعلقه. الدراري غيحماقوا عليه. الا بغينا ناكلو الدنجال، دابا الدنجال كيجيبوه كناكلوه انا بوحدي ولا كلا هو معايا شي شوية وصافي. دابا نخليها هكايا ان شاء الله حتى يطيب هذا البيض ديالنا. غنمهل لها البوطه دابا بزايد، دابا حقاش طايبه، غادي نمهل لها البوطه، نقص لها البوطه ونخليها طيب على خاطرها، نغطيها بشي حاجة من الفوق ونخليها طيب. وانتم معنا المتتبعين العزاز، نتمناو تبارطاجيو هاد الفيديوهات مع الحباب والصحاب وجميع العائلات. تحية كاع هادي المشاهدين فين ما كانوا داخل الوطن وخارج الوطن، تنقدموا لهم تحية كبيرة لهم ان شاء الله. دابا هانتوما معنا بين ما يطيب ونوريكم الشكل النهائي ان شاء الله. المطيشه والمقادير اللي وريناكم، ايوا غير درنا هاد المقيله هذه وبغينا نشاركوها معكم. ايوا نتمنى من الله تعجبكم وتبارطاجيو مع الحباب والصحاب والعائلة، وتزيدونا لقدام، الله يزيدكم الخير ان شاء الله يا ربي. ايوا عندنا واحد المفاجاة المتتبعين، شوفوا واحد المفاجاة انا غادي نوريها لكم. هانتوما المتتبعين، ها دابا عاد يلاه قالوها لي دابا. هانتوما كما كتشوفوا هادي راه صوبتها هبه هاد النهار، هبه هي اللي عجنت. منين جيت دابا عاد قالوا لي راه عجنت هبه. اجي اجي، غير هي ما قرصتش، هي غير عجنت. انا عطيتها عجنات، جلست حداها ووريتها كيفاش دير وما خبزتش. خبزت حنان هي اللي خبزت، انا قرصت لها. شكون اللي صوبات لها هاد الخبز؟ انا. تبارك الله عليك. عطيتها عجنت جوج خبيزات غير صغيورين، عجنت هذه وخلاص، وحده كلاوها حدا كلاوها، عطيتها عجناتهم. ما عجناش في الصباح، كان باقي لنا الخبز للغدا. هاد العشية بغيت نعجن، قلت لها جي عجني لي جوج خبيزات، قالت لك واخا. عجناتهم وانا خلاص تكراس، مازال كيغلبها التكراس. انا اللي قرصت خلاص قلت لك هي اللي دلكات، غير كنقول لها دلكي ديري، كنوريها، كنكب لها الماء بالقياس، كندير لها الملحة الخميره، وهي عجناتهم، وانا زعما راه جا مزيان، زعما ما بيش جا مزيان. المتتبعين ها انتم راه ما بيش، عييت زين نقول لها زيدي دلكي، كتقول لك عييت، كنقول لها زيدي دلكي. ايوا نعلموها شوية بشويه، شوية تقرا وشوية تحفظ شوية تتعلم. راسها خفيف انا باش كتعجبني. ملي كيكون الخبز كثير انا اللي كنعجن هاد النهار، غير حيت العشية وغيصبح ليا الخبز بارد، قلت لها ديري غير جويجات صغيورين غير باش نقضيو. ايوا نعلموهم شويه، نعلموها شوية ديال الشغال عاوتاني شي نهار ان شاء الله ونعطيها تحجي لي واحد الكا ديال الملوي يا كريمة. ايوا نتمنى من الله الخير وتبارطاجيو الفيديو مع الحباب والعائلة والاصدقاء، وكنقدم تحية داخل الوطن وخارج الوطن، تحية ليهم كبيرة كبيرة بزاف، وما بقى غير ما نقول لكم مع السلامة المتتبعين ديالنا.